خلي لي بالك يمي. اكيد الكل شاف الحمام بهاي الاجواء، مطر والجو مغيم، الحمام يبدي شوية يعوش. اخي العزيز، اريد من عندك كم شغلة بهاي الفترة تقدمهن للحمام. الشغلة الاولى الاسبرين، لا حد ينسى الاسبرين. كل 3 ايام انطي جرعة بالمي، على كل لتر اخلي لي حباية واحدة، شريط ب10 حبايات بربع دينار، ما راح تكلفك. الشغلة الثانية ما راح تخسر شيء اذا بالاسبوع مرة او مرتين ليمونة وبرتقالة، وتضيف لي خاشوقتين او 3 من الدبس الطبيعي اللي عندنا، وتقدمهن بالمي. الفقرة الأخيرة فدوى أروح لك يا حبيبي، تدير لي بالك على الأبراج ولا تخلي يصير بيهن مي. الدنيا من تمطر لا تخلي يصير مي حتى ما يصعد على رجل الطير وتبدي الالتهابات تصير بجسم الطير، وراح يبدي الحمام يعوش عندك وتصير وضعيته، لأن هاي الرطوبة والتعفن اللي يصير بالأبراج راح تسبب عندك مشاكل هواية. فحتى أنت تبتعد عن هاي المشاكل التزم لي بهاي الشغلات.